السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معنا في كويزين امير ماروك. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الطاجين ديال السردين كواري. كيجي زوين بزاف، لا في المذاق ولا حتى في الشكل ديالو. نتمنى انكم تبقاو متابعيني حتى لاخر الفيديو ديالي. بقاو معايا دابا ندوزو لطريقه التحضير والمكونات اللي غادي نحتاجو في هذا الطاجين ديال الكفته. كيف ما غتشوفوا معايا هنا انا وجدت جميع المكونات اللي غادي نحتاج. هنا عندي 3 ديال المطيشه محكوكه، عندي هنايا نص فلفله من كل نوع، وهنا النص الاخر اللي قطعته مكعبات صغار كيف ما شفتوا معايا. هنا عندي بطاطا والجزر، تقريبا 2 ديال الجزر وربع ديال البطاطا. هنا حطيت العطريه اللي غنحتاج، التحميره، البزار، الخرقوم، سكينجبير والملحه والزعتر والكمون. هنا عندي السردين اللي طحنته ولا هي كفته. دابا غندوز للطريقه اللي غادي نستعمل بها هاد الكفته. غادي نجيب الكفته، غادي نضعها فواحد الاناء اللي يكون شويه كبير. انا استعملت غير تبصيل. غادي نضيف فيه داك الفلفله اللي قطعت مربعات. بالنسبه للانواع ديال الفلفله ماشي ضروري انهم يكونوا بالالوان اللي متوفره عندك في البيت. هنا جبت واحد البصله، رققتها رقائق رقيقه، مربعات رقاق بزاف. صافي غادي نضيف معاهم كذلك العطريه اللي قدمت لكم في الاول، تقريبا غتكون معلقه صغيره مع شي وحدين عامرين شي وحدين ما عامرش بحال البزار. غادي ندير فيها غير نص معلقه. والتحميره راه غادي ندير فيها معلقه، البزار نص معلقه، الخرقوم معلقه، سكينجبير معلقه، الملحه معلقه عامره مزيان، ومعلقه ديال الكمون، وشويه ديال الزعتر اللي غادي نحكو كذلك. صافي هنايا غادي نجيب نضيف الربيع اللي مقطع حتى هو. صافي غنضيف معاه تقريبا هنايا 2 فصوص ديال الثوم اللي حكيت، تقريبا 2 صغار ما يكونوش كبار بزاف. صافي غنبدا نمزج هذاك الخليط مع بعضياته، وغادي نستخدم يديا من افضل باش ندخل دوك العطريه والمكونات كامله في بعضياتها ويتجانس لينا الخليط مع هذيك الكفته. صافي غنبقى بنفس الطريقه بهذا الشكل. غادي ندخل هذيك العطريه مزيان في الكفته. راه الصراحه داك الفلفله بالالوان ولا حتى البصله راه كيجي مذاق رائع وسط الكفته، كيجي زوين بزاف. بالنسبه للفلفله كيف ما قلت لكم ماشي ضروري انها تكون بالالوان، ممكن اللي متوفره عندكم كي حمراء كي صفراء كي خضراء ماشي مشكل، اللي متوفره غير هي كتطلق واحد المذاق رائع زوين بزاف في الكفته. صافي كيف ما شفتوا معايا هكا غادي جمعتها بهذه الطريقه، وغادي نحيد الجوانب نقرصها بحال هكا شويه. صافي غادي نحطها ترتاح باش دوك المكونات يتجانسوا مع بعضياتهم وتطلق فيها ديك الفله وديك العطريه كامله. صافي هنا غادي نجيب لاصوص غادي نصايبها. هنا كيف ما قلت لكم راه درت 3 ديال المطيشات محكوكين، ما كبارينش وما صغار يعني متوسطين. صافي وغادي نضيف العطريه كامله اللي بقات لينا من هذيك من الاول. صافي غادي نضيفها بهذا الشكل كامل تقريبا حتى هي معلقه من كل حاجه الا البزر اللي غادي نضيف فيها غير نص معلقه، والكمون اللي غادي ندير فيه معلقه كبيره، معلقه عامره مزيان. صافي غادي نحرك مزيان هذيك العطريه مع ديك لاصوص. صافي دابا غادي نزيد عليها هنايا تقريبا شي 3 ديال الفصوص ديال الثوم. راه نتوما عارفين الحوت كيبغي الثومه بزاف وكيبغي حتى الكمون كيجي زوين فيه بزاف. صافي هنايا غادي نضيف هذاك الربيع اللي بقى ليا وغنحركو مزيان حتى يتخلط هذاك لاصوص تخلط كامله مع هذاك الربيع وهذيك الثومه وديك العطريه وديك الزعتر. كذلك الزعتر كيعطي واحد المذاق رائع بزاف، جربوه وردوا عليا الخبر، راه كيجي زوين بزاف. صافي هنايا غادي نحطو جانبا. غادي ناخذ واحد الطاجين غنشعل عليه البوطه كيف ما شفتوا. صافي غنبدا نستف في هذيك الخضره اللي قطعت من قبل. انا الخضره راه ما سلقتهاش، راه كيف ما قشرتها قطعتها حيت اصلا غطيب مع هذيك
العطريه وهذاك الحوت غطيب. يعني ما نحتاجش انني نسلقها دغيا غادي طيب، خصوصا الا كانت الخضره جديده دغيا كطيب بالزربه، ما كتاخدش الوقت بزاف. صافي هنا استفت الخيزو او الجزر هو الاول، حيت هو كيبغي شويه ديال الطياب، ماشي بحال البطاطا دغيا كطيب، هو كيبغي شويه ديال الطيب. ضفتو من التحت. صافي هنا غادي نجيب لي البطاطا، غادي نبدا نستف فيها بحال هكا عشوائيا، ماشي ضروري انها تستف مقاده. غادي نستفها بهذه الطريقه كيف ما تلاحظوا معايا. صافي هنا ضفتها كامله في خطره، عوض ما نبقى نستف كل حاجه بوحديتها ضفت كلشي في خطره. صافي هنايا البنات غادي نجيب واحد، هذا راه كاس غير صغير ما كبيرش بزاف، غادي ندير فيه نص ديال الكاس فيه مخلط ما بين زيت العود وزيت لوسيور. نتوما اختياري، انا فقط كتعجبني ديك النكهه ديال زيت العود في الطياب كتجي زوينه بزاف، وحتى زيت لوسيور. صافي هنايا غادي نضيف معها هذاك لاصوص اللي خليته قبيله يرتاح شويه يطلق فيه ديك العطريه. صافي غادي نضيفو دابا، غادي نوزعو على الخضره كامله، نغطيها كامله بهذيك لاصوص كيف ما تشوفوا معايا بهذا الشكل، حتى تغطى لي ديك البطاطا كامله باش تشرب هذيك العطريه وهذاك المذاق كامل ديال لاصوص وديال العطريه. صافي غادي نكب كلشي في خطره بهذا الشكل، وغادي نسرحها مزيان كيف ما شفتوا. صافي هنايا غادي نسد على الطاجين وغنخليه حتى تبدا ديك لاصوص مع ديك الخضره كطيب مزيان، كتطلابق مع بعضياتها. صافي هنا كيف ما تشوفوا معايا راه كتطبخ مزيان، يعني حتى تطبخ داك لاصوص طيب واحد شويه. صافي هنا راه السردين شديتو درتو كويرات بحال هذا الشكل. صافي غادي نبدا نستف فيه في الطاجين بهذا الشكل، غادي نستفو. هي ماشي ضروري انه يتستف بحال زعما وحده حدا وحده، ولكن المهم انا هكا كيعجبني، من الاحسن نستف وحده حدا وحده باش نعرف شنو كندير. صافي بهذا الشكل ممكن تستفيه عشوائي ماشي مشكل. صافي غنبقى بهذه الطريقه حتى نحط كاع دوك الكويرات ديال الحوت الطاجين نعمرو مزيان. صافي هنا كيف ما شفتوا راني عمرت الطاجين مزيان بالكويرات بحال هذا الشكل. صافي هنا غادي نجيب هذيك الفلفله اللي بالالوان اللي شفتوا معايا في الاول، قطعتها شرائح طوال. صافي غادي نبدا نزوق بها هاد الطاجين، غادي نبدا نضيف كل ما بين وحده وحده، غادي نستف اللوينات باش يعطي واحد المذاق زوين ويعطي واحد الشكل زوين. صافي غنبقى نستف بهذا الشكل حتى نسالي الشكل ديال الزواق ديالو. كيف ما شفتوا معايا بهذا الشكل كيعطي واحد اللوين الطويجين كيجي زوين بزاف، خصوصا ملي كتكون هاد الفلفله بالنواع باللوينات كيعطي واحد المنظر زوين بزاف. صافي هنايا البنات من بعد ما استفتو غادي نجيب الحامض، غنقطعوه على جوج بحال هذا الشكل، وغادي نزوق بيه نديرو على شكل وريضه. هذا فقط اختياري بالنسبه لكل واحد وشنو كيبغي يدير، انا بغيت ندير ليه بهذا الشكل. صافي غادي نجيب الزيتون حتى هو غادي نضيفه حتى هو مع
في الطاجين حتى هو بهذا الشكل عشوائي، ماشي ضروري انه يتقاد بهذا الشكل هكا صافي. وغادي نسد عليه ونخليه يطيب مزيان. صافي انا استفدت كل شيء. صافي هنا البنات رانا نسد عليه حتى يطيب ونقدمه ان شاء الله. هنا هذا هو الشكل النهائي ديال الطويجين، راه كيجي زوين بزاف، لا في الشكل ولا حتى في المذاق. بحال هكا تقدميه للضيوف الا جا عندك اولا انت وليداتك، راه كيجي زوين بزاف. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من الاشتراك وتعليق وضغط على الجرس، وفرجة ممتعة الى فيديو لاحق ان شاء الله. بقاو معنا حتى الاخير. شكرا.